السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان ربنا أمرنا فيه بالصيام، تفتكروا ليه؟ عشان نجوع ولا عشان نحس بالفقر ولا عشان نبطل ناكل ونشرب عشان صحة جسمنا؟ حقيقي إن كل ده ممكن يكون موجود، بس فيه هدف أساسي احنا بقى محتاجينه مع أولادنا، وده اللي ربنا كان عايز يعلمه لنا. الصيام بيعلمنا إن اللي انت عايزه بتحبه ومحتاجه ممكن يكون قدامك وانت بإرادتك بتقول لأ. فرمضان في الصيام بيعلمنا الإرادة. أكتر استشارات كانت بتجيني مؤلمة قوي لما تلاقي طفل 6 سنين مدمن إباحية وعادة سرية ويقول لي قولا واحدا: عارفة يا دكتورة، أنا نفسي أبطل بس مش قادر. إحنا لحقنا نبني إيه في طفل 6 سنين عشان يقول لي إنه مش قادر؟ إحنا بقى في رمضان هنعلم ولادنا من خلال الصيام بناء الإرادة. 3 حاجات مهمين جدا هنعلمهم لولادنا عشان خاطر نعلي عندهم قوة الإرادة ونستغل حدث رمضان في بناء مهارة عالية جدا وهم محتاجينها. رقم 1: الصيام بيعلمنا ضبط النفس. ما تسمعوش كلام ان اللي صايم بيتنرفز وممكن يغلط اعذروه عشان هو صايم، الكلام ده غير حقيقي. الصيام بيعلمنا ضبط النفس. تاني حاجة، جو العبادات والإيمانيات بيبني الجانب الروحي عند ولادنا، فكتروا منه في رمضان. وأكتر حاجة هتفسد الجو ده يا جماعة مسلسلات وفوازير وبرامج رمضان. اقفل التلفزيون في رمضان، علي مع أولادك الحوار والإيمانيات وجو العبادات. خدهم وانزل المسجد في التراويح يوميا. الحاجات دي هتبني حاجات في شخصياتهم ممكن نكون مش واخدين بالنا منها، بس حقيقي هتحصدها وهتبقى سعيد قوي ان ابنك مميز عن غيره في قوة الإرادة. أخيرا بقى وثالث نقطة، إن إحنا محتاجين نبعد عن المغريات. يعني وإحنا صايمين في رمضان ما بدخلش المطبخ وأقعد أشم الأكل وأتفرج عليه وأنا صايم. فبالتالي لما أكون عارف إن في حاجات هتغريني أو هتأثر عليا فممكن أعمل حاجة بعد كده غلط، محتاجة أقلل وأبعد عنها عشان ما ضعفش نفسي. 3 حاجات دول لو اهتمينا بيهم هنقوي عند ولادنا قوة الإرادة. كل سنة وأنتم طيبين.